السلام الخوت، نتمناو تكونوا بخير وعلى خير. نتمناو هذا الفيديو يعجبكم. اليوم نبارطاجيو معكم واحد الفيديو بلاتي قاد شوية كاميرا باش تبان مزيان. ها دابا ناضيه. نتمناو هذا الفيديو يعجبكم. اليوم غنوريكم الطريقة ديال من كتجيب اول مرة كتجيب طائر الحسون. يعني طائر الحسون تيكون خلوي، هو اصلا ديال ماشي ولد العش. ها هو دابا اخوتي الا خليتيه بحال هكا ودرتي ليه الماكلة والماء يقدر يموت لك. دابا هذا عنده اول نهار، يعني يقدر يموت ليك وصعيب انك الا خليتيه يبقى يفرفر ودرتي ليه غير الماكلة والماء راه ما غياكليش. كاين اللي تياكل كاين اللي ما تياكلش، الاكثرية تيموتوا. نوريكم الطريقة الصحيحة، الطريقة اللي تعلمنا ومع الخبرة وهذه تعلمنا كيفاش. حنا راه كنا ما كنعرفوش وكذا، ولكن مع تعلمنا وهذا تيقول لك شنو غدير شنو غدير، والطريقة الصحيحة اللي الاكثرية كتنجح ليهم، وبغيت نبارطاجيها معكم. وسبحان الله كاع الطيور اللي درتوها ليهم الاكثرية ما تيموتوش، ولا اللهم لك الحمد. دابا عندي ثلاثة، عندي هذا وعندي واحد اخر، عندي نتوا وذكر، وعندي هذا القرية هذا مازال الحمد لله ما مات ليا حتى واحد. اليوم نبارطاجي معكم الطريقة الصحيحة. اول مرة كتجيبو راه ما كيعرفش الوكالة، وانا راه باقيتو هذا الله يسخر ليا فيه. ما كنت باغي نبارطاجي معكم الطريقة ديال ال bague، ولكن دابا نوريها لكم، لان خوتي الا بارطاجيتيها معكم غيوليو يديروها، بقى يقول لك راه حكا هذا ولد العش. يعني كاين اللي ما عارفش، ماشي بحال الحريفي مازال الا كنتي عارف وكذا وهذيك تقدر، ولكن الا ما كنتيش عارف راه يقول لك ولد العش راه تيق، حيت معاه غيحمر وغيدريسيه وكذا. وهذا راه ذكر تبارك الله، ذكر باقي يحفظ، راه عاطي انا عطية الكوبيه يبدا يحفظ، خاصو غير يتزول ليا. الا كنتي سمعتي الصوت راه طارقو، يعني غنبدا معاه، غير هو بعيد شوية في البيت الاخر فين عندي الفريخات. هذا راه غنذكر تبارك الله. بالنسبة لل bague ها هو، يعني راه مباقي 2020، ها هو الا كان تيبان بلاتي، ها هو ها هو شي ما عرفت واش يبان لكم ولا لا. المهم اخوتي راه مباقي، ولا بغيت نوريكم الطريقة كيفاش ال bague. ال bague ديالو 2021 Maroc 0 0 0 2 0 3. عقلوا على هاد الذكية هذا، ها هو ال bague تيبان ما عرفتش علاش. ها هو راه مباقي، ماشي باقي تيتحلو تيتسد، bague fixe. الا بغيتو نوريكم الطريقة كيفاش تباقيو القرع مرحبا نبارطاجيوها معكم اخوتي. علاش ما بغيتش نبارطاجي؟ حيت كاين اللي ما غيعرفش. دابا هذا لا مشى تحمر وكذا وهادي مشى تحمر وتدريسه ودريسيتو، نقدر نقول علاش من ديما تجيب، لان تشوف انت ال bague راه القرع تيتباقا وشحال محمرين تيتباقا، واللي قال شي حاجة مرحبا. المهم نوريكم دابا الطريقة، حنا ما عليناش ما عندناش علاش ندخلو. اول حاجة انا عندي وكالة اللي عندها جوج ديال هادو هما. الا ما عندكش وكالة تقدر دير طبسيل، دير اي لعبه، لان بحال دابا هادي ها هي، بحال الا درتي ليها بحال هكا ودرتي فيها الزوانه. نوريك الطريقة هولي اخوتي راه درت كسيده. المهم اخوتي بحال هادي الا درتي لها بحال هكا الزوان، دابا انا حطيت الزوان بحال هكا غير مثال، ودرت ليها بحال هكا. دابا هادي هي الوكالة، الطريقة الصحيحة ديال القفز. الا درت ليها بحال هكا وحطيتها راه 99% ما غياكلش، يعني ماشي كلشي غيقدر يعرف هادي، لا، لان الطير صعيبة عليه شوية. ولكن الا درت ليها الطريقة 99% غياكل. يعني كاين هاد القفز، انا كنفضل هاد القفوز هادو، ما بقيتش ما عنديش مع ديال العود. راه كانوا عندي جوج ديال العود وجوج شكاير وكذا، ولكن حيدتهم عطيتهم لواحد الصديق ديالي. المهم داكشي بيناتنا، خليتهم شي حاجة وعطيتهم ليه. يعني انا ما عنديش مع شكاير ديال العود، ما تنحملهمش لان صغار والله يسمح لنا من الطائر. كنفضل هادو هما. بالنسبة للكنار خاص نشري ليه كبير، كان عندي واحد الكنار شاري اللي غنحيدو له وغنجيب ليه القفز، مازال نبارطاجيه معكم لان الكنار عندي عنده القفز مضيق عليه. راه دخلوا الفيديو تشوفوا. هادي بحال هكا غنشدوها غنعمروها. انا عندي هادي، الا عندكم هادي اللي عندها جوج لعيبات هنا كان احسن باش نلصقها ليه حداه باش يعرفها. غندير الزوان، غندير الزوال، غنجيبها ندخلها عنده، ها غندير ليها بحال هكا، غنقربها حداه. دابا غنقرب لكم الكاميرا باش تعرف. شوف دابا خوتي الا شفتوه بلاتي، شوف دابا كي قريبه لعندو، شتي غيطلع للعمود، هاد العمود هذا غيبدا ياكل، وما هادي بعيدة عليه يقدر ما يعرفهاش. يعني ها هي خوتي دابا هادي غير يطلع فوق هذيك اللعيبة دغيا غتجيه ساهله، وغنبارطاجيه معكم وغتشوفوا بان غيتزول. غادي نقادو كاميرا. ها انتم اخوتي. وبالنسبة للشرابه ها هي نعمرها ليه بالماء. الشرابه غير كديرها غير باش يعرفها، راه ما غاش الاكثرية ما تيشربوش منها، تيقول لك شي موت لي طيب، تيقول لك لا ولا تدير الطريقة. غنديرها ليه حدا هنا، شحال ما قربتيها شحال ما حسن. وغنجيبها هاني، انا عندي هادي كنخدم بها هي، انت دير اي حاجة. هادي علاش كنخدم بها ثقيلة، هادي ثقيلة يعني الا عمرتيها بالماء واخا يهبط فوقها ما حيتاش ثقيلة شوية. ولا درتي ليه بحال دابا شديتي شي قرعه قطعتيها ولا هادي قرعه خفيفة غيدير ليها الدقلب. غنعمرها ليه بالماء، نعمرها ليه بحال هكا. دابا راه عامرة بالماء هي، وغندخلها ليه هنا لداخل. يعني الطير فاش يكون جديد اكثرية كيهبط لتحت، وهادي يعني فاش غيهبط غيشرب، وما هادي صعيبة ليه. ولكن فاش غيبقى يشرب من هادي مع المدة واحد 3 ايام ولا 4 ايام غيبقى يكتشفها، مع الطير تيبدا يتحرك وكذا. وهادي غنوريك واحد الطريقة باش تخليه ما يبقاش يدير بحال دابا هادي، دابا بحال هادي وقعدوا على بنادم تيقول لك لا راه جيب الطير حدا بنادم، الا جيتي حدا بنادم راه ما الاكثرية غيموت لك. غندير ليه واحد الطريقة اللي تيديروها الاخوان اللي عارفين اللي قدام الحرفة، غندير ليه واحد الطريقة باش ما يبقاش يتحرك بزاف، فهمتي؟ ملي تيتحركش الطير بزاف تيولي يلاحظ، من غيولي يلاحظ غيولي ياكل. الا ما درتيش ليه الطريقة هادي غيبقى ومن الاحسن تحيدو ديرو شي بلاصة اللي ما فيهاش البنادم بزاف تيدوز منها وكذا وهادي. يعني دابا راه غياكل 100% غياكل. ومازال غنبارطاجي معكم هاد الطير، عقلوا عليه. Maroc 2021 0 0 3. الذكر اللي عندي محمر هو اللي درت ليه 0 0 2. الذكر عندي محمر ومباغي. ولا بغيتو نبارطاجي معكم الطريقة نبارطاجيها معكم، ما عنديش مشكل، نمشي نجيب باغ ونباغي واحد نتوما. المهم غنشدو هادي. المهم اللي عنده قفوزه الصغار عنده شكاره كان احسن. انا ما راه ما كنخدمش بقفوزه صغار ديال الخشب، لان مجموعين الطير تيمرضني. راه كانوا عندي جوج قفوزه وجوج شكاير، وعطيتهم لواحد اخر غير بلا ما نسميه احتراما ليه. المهم داكشي بيناتنا، يعني ماشي نقولك عطيتهم ليه، ولكن هو عطاني وانا عطيتو، وهادشي اللي كاين. غنشدو ميكا بحال هادي، ماشي ميكا ديال الميكا هذا التوب، هذا اللي ديال التوب. احسن طريقه غنشدوه نديرو ليه بحال هكا، يعني الطريقة الصحيحة. غنشدوه هكا وغندخلوه، غندخلوه غير بشوية، يعني غندخلوه هنا، ويا ربي تسمح لنا منه. غندخلوه بحال هكا وغنديرو ليه بحال هكا، وغنخليو ليه الجهة الفوقانيه كاع محلولة. ها هي صافي. دابا ما يبقاش يتحرك. وانتم غادي تشوفوا الطريقة الصحيحة. ها هما خوتي ما غيبقاش يتحرك بزاف. ها الماء حداه راه هو في هذاك، راه الماكلة، راه الماء في الشرابه. ها هي هادي. دابا غيبقى يتعلم بشوية بشوية. هادي هي احسن طريقه باش يمكن لك تمنع الطير ديالك. هاد الطريقة هادي وانا غنبارطاجي معكم. الا سخر الله حنا درنا اللي علينا والكمال على الله. المهم هادي واحد 60% كتعرف بان الطير راه غيعيش. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ما تنساوش ابونا، وباقي غنزيد نبارطاجي معكم لان باقي غنجيب طويرات. مازال غنجيب واحد النجوه ديال الكنار، لانني غنخدم ان شاء الله. بغيت نخدم نخرج المايسترو، كل تيقول لي المايسترو، كل تيقول لي الميسو، نجوه ديال الكنار ونجوه ديال سطيله. كنقلب على واحد النجوه ديال الكنار تيقول لك كرغليه. شي نجوه الكنار تكون بلديه حره، تكون هي بحال بحال شكل الجوش، ولكن تتكون بحال شكل ضاربه بالصفوريه، وتيكونوا رجليها كحل. يعني سولت هادوك، قال لي هاد هي المميزات اللي تيعطيو. المهم حنا كنستافدو. عندي واحد الذكر ديال الكنار، نقدر نحيدو نقدر نخليه، المهم ما بين الشك، يعني ما نقدرش نقول غنخليه وما نقدرش نقول، يعني انا ما بغيتش نخدم كنار، بغيت نخدم ميسو ونخدم الطائر الحسون. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم، مازال كاين الجديد ان شاء الله، ومازال نبارطاجي معكم الطويرات ونبارطاجي معكم شحال من حاجة. كان معكم خوكم ايوب، ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس وتبارطاجيو مع صحابكم. ودابا ما كاينه الفيديوهات.